اخوان دابا شحال من واحد كيعجبو الفريغو الباشيه كيمستيلي، فهمتيني، كما كيقولوا زازلوز الباشيه والفريغو. دابا كيبان لك دابا البارح كنت واقف بواحد السيرة ويبان لي واحد الفريغو دايز تابع الباشي، قلت اواه واش انا هو اللي كنسوق هذيك الباشيه؟ ما يمكنش بحال ما قلتها. حيت علاش الدراري مستيلي الباشيه والفريغو مستيلين، ال design ديالهم والديكور ديالهم مستيلين، وبالاخص الفريغو. الباشيه راه بحال الفريغو، الباشيه عا ما فيهاش الموتور صافي، وعندها هي الباشيه عندها بيشان زعما من الجنب، اما راه نفس الطول نفس كل شيء. باش نصحوا البنادم معلومة، راه بحال الباشيه بحال الفريغو. الفريغو كيخدم الفروه كما كيقولوا، كيبرد داك الشيء وفهمت، والباشيه لا، ولكن راه نفس الطول نفس كل شيء، trois l'essieu trois l'essieu، بحال ما كاينش الفرق بيناتهم، ما عندهم حتى شي فرق. ها هما كيبقاو مستيلين. شوف تبارك الله الباشيه والفريغو كيبان لك مستيلين، فهمتوني، كيبان لك مستيلين، وحتى لابان حتى الطابله هي كتبان مستيليه، فهمت. كل واحد معاش كيطيح، كل كاميو ومعاش كيطيح. ولكن بالنسبة لهذا، بالنسبة للباشيه والفريغو كيبانوا عاطين الديكور، فهمتوني، كيبانوا مزازلوز هذاك الشيء واعر. وبالاخص الا كان شي كاميو كي الباشيه نفس الفورمة ديال الباشيه ولا ديال الفريغو مع التراكتور طايح داك الشيء ensemble مقاد، عرفتي، كيجي واعر واعر مع الكاسكيطه كتجي واعرة، وكتكون العموريه من الجناب باركيسات صافي، كيجي داكشي ناضي. تحياتي لكم الاخوان، مع اخوكم عمر المزابي.